عدينا بعض الا 2018 حتى 2018 كنا الحليمي والله ما كنت مع بعض. ابو الحسن اخونا بصري. نفس الخيمه؟ نفس الخيمه؟ ايوه كان معنا نفس الخيمه. ايوه 2018 كلنا خليل الرحمن والنعم اخونا وباكستاني كلياتنا اخونا المسلمين. آصف آسف هذا أكثر من مرة معروف. ايه نعم معروف ما في حاجه ما اشتغل لي 30 40 سنه. الحمد لله. واحد بيطلع من البيت يقول الرجال عندي عفش تاخذ. بعد اخذ العفش قال له هات ادفع لي الزياده. قال له انا ما بعت لك عفش بعت رجال اعطينا حق الرجال. ايوه هو الثمن. قال رجال يسال منك الصباح والمساء والله تدور البلد كلها ما تحصل. فهذا انا ببيع لك الجار معه. والله صدق الجار ترى مو بلاقي تلاقي الجار كويس. الجيران كويسين قليلين مع الاسف. طبعا بالنسبه لي هنا في جده ساكن الحمد لله الجيران اكثرهم مسعوديين بس اواجد ما في ترى غيري مقيم خالفوا ويا ما ادري ايش صار بينهم مشكله. في واحد فلسطيني